السلام على الجميع. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بصحه جيده. نتمنى لكم الصحه والهنا يا رب العالمين، وربي يشافي كل مريض ويفرج على كل مهموم. اليوم راح ندير واحد سيرو لا شراب يعني طبيعي انتيبيوتيك لتنظيف الرئتين بيان سور لي بومون. مليح بزاف كما قلت لكم البنات، ينظف الرئتين وضد السعال. يعني واحد عنده سعله هكا جافه، مليح بزاف للسعال، ويزيل المخاط من الرئتين، ويخفف يعني التهاب الحلق، ويعزز بيان سور المناعه، ويحسن الصحه العامه اون جينيرال. يعني حندير واحد الشراب انسيغو يعني في الدار، يعني فيه منفعه كبيره للبنات، سواء الاولى انفان لي زونفون صغار ولا الكبار. نبداو البنات في كيفيه تحضير هذا الشراب. هنا البنات نحطوا حاجه فوق الميزان، نوزنو بيان سور. هاو في سمحوا لي البنات، هنا هاو في الزيرو واش نحتاجو البنات؟ نحتاجو 200. نديرو هنا حساب، هنا رجع للصفر، نديرو 200 غرام تاع سكر. واللي يبغي ينقص شويه في السكر، اللي عندهم باغ اللي اونفا اللي عنده مشكل مع السكر، يدير باغ اكزومبل 170 غرام تاع سكر، ولا 200 غرام، ولا 150، على حسب البنات واش تديروا. هنا نديروه في بيان سور في اون كاسرول، في كسرونه، نديروه كراميل فوق النار، ونخليو السكر تاعنا يذوب. كما تشوفوا البنات هنا بدا يذوب. نحركوه البنات بشويه برك حتى يذوب كل السكر تاعنا كما راكم تشوفوا فيه. نستناو تزيد الذوب هذه، ونكملوا الشراب ولا السيرو تاعنا. البنات كما راكم تشوفوا بخاسك مازالوا غير شويه، وذاب السكر تاعنا، زادوا غير شويه. هذو لازم الكل يذوبوا البنات باش من بعد ما يقعدش هكا يابس. البنات كما راكم تشوفوا ذاب السكر تاعنا كامل. واش نزيدوا البنات؟ دوسمون نزيدوا 300 غرام نتاع ماء بشويه البنات، راهو يطار عليكم بشويه بركه. البنات يزيد يتحجر، راكم تشوفوا يزيد يتحجر السكر، دونك نزيدو نخليوه يذوب ونكملوا الشراب تاعنا. البنات هنا راكم تشوفوا ذاب كومبليتمون السكر تاعنا. هنا البنات كما راكم تشوفوا درت واحد هكا ماهيش حفنه، زيت بصباعي هكا، ولا ديروا 2 مغارف تاع لاصوج، يعني المراميه. كما راكم تشوفوا عندي 3 ورقات تاع رند يكونوا شويه كبار. واش نزيد لهم البنات؟ هنا درتهم في الصفايه باش نروح نحل عليهم البرك العين باش تنحالهم التراب ولا اللي كان فيهم. هنا الزعتر البنات نديرو باغ اكزومبل 2 مغارف، نزيدو نديرو مغرف كبيره، درت نص برك، دوك نزيدو النص نتاع لا كامومي ولا البابونج. راكم شفتوا؟ دوك نروح نديرها تحت العين البنات، نغسلها هكا تشليله خفيفه، ونكملوا مع بعض. شللتهم البنات كما راكم تشوفوا، هاو الماء شللت مليح. هذوك الورقات قسمتهم على 2. دونك هنا عندنا المراميه كما قلت لكم، ولا المراميه هي لاصوج، يعني ما يعرفش هي لاصوج. عندنا البابونج لا كامومي، وعندنا الزعتر لو تان، سواء هذو اللي الورق تاعو يكونوا كبار سواء صغار.
دوكا البنات هذو وين نديهم لهذاك الكراميل اللي درناه مع الماء، نخليوهم واحد 5 مينوت 7 مينوت بيان سور هو يكون يغلي، نقفلوا عليه بصحن ولا مخطط تاع كسرونه ولا ليجه، ونخليوه واحد 10 مينوت ومن بعد نكملوا مع بعض. البنات راكم تشوفوا فيه فوق النار، يعني مازال سخون. ندير هذو الاعشاب تاوعي هنا في الكسرونه بيان سور، نخلط هذو الاعشاب كما راكم تشوفوا، نخليها واحد 2 مينوت تهز الغليه قد مع تهزها، نحط عليها باغ اكزومبل هكا صحن كوفريها باش هذوك الزيوت الطياره ولا العطريه الكل يقعدوا هنا البنات في الكسرونه. دونك نغطيها نحسب واحد 2 مينوت حتى ل 5 مينوت ونطفي. بيان سور انا نستنى هذوك 5 مينوت ونطفي ونخليها حتى تبرد. ما لازمش نحيي البنات الكوفركل على الكسرونه ولا المرميطه وين نطيب، نخليها حتى تبرد واحد 10 مينوت ونديرها في البلاره ونخبيها بيان سور البرة ما يصرى لها والو، باسكو الماء طايب كلشي ستيريليزي، ما حاجه ما تصرى لها. نديروها في بلاره البنات ولا في قرعه ولا نحطوها لا بورتي كي نبغيو نديرو كوم سيرو اللي نشريوه من عند الفارماسيان. نشربو 3 مرات في النهار، سواء الكبار دوك نطفي او غلا، يعني حسيت به او باين باللي غلا ونشوف لا باب خرجت دونك نطفي ونخلي 10 مينوت. قلت لكم نديروها في قرعه ولا نشربوا كيما الدواء هذاك اللي نشريوه من عند لو فارماسيان 3 مرات في النهار. المغرف اللي كنا نحركوا بها تاع الماكله، مغرف الصباح نص نهار وفي الليل بربي ان شاء الله تشوفوا النتيجه تاع ضد السعال بلا ما ندمروا لو سيستيم ايمونيتير تاعنا اللي خلقه ربي. لازم نعزوه بهذا الحوايج الطبيعيه البنات، يعني شراب ولا ان سيرو ناتورال يعني كونتر لاتو بيان سور كونتر السعال، وتصفي الرئتين من المخاط هذاك سمحوا لي الحوايج اللي يكونوا في الزدر يخرجوا باغ اكزومبل من الفم ولا من الانف، تصفي الريه بهذا الشراب. ان شاء الله يعجبكم البنات وتشربوه بالصحه والهنا وربي شافي الجميع. البنات البابونج هضرنا عليه في الفيديو اللي فات كون شفيتو البنات، قلنا البابونج يقضي على نزلة البرد باغ اكزومبل لو غوم، وهذاك راهو مليح بزاف. ومع الاستنشاق تاعو الاستنثار قلناها، وهاني نزيد نعاودها دركا تاع هاد لانفيزيون تاع لا كامومي باغ اكزومبل كي ديروا لا كامومي في الماء وتستنشقوه وتستنثروا تستنثروا راهو ينحي يخفف من اعراض احتقان الانف كيعود النيف مسدود ونعياو نتنفسوا. دونك حنا درناه في هذا لو سيرو هذا ولا الشراب باش يقضي لنا على نزلات البرد. انسي البنات كو ثاني لاصوج ولا الميراميه تعالج ضعف الرئتين مع الشتاء ومع هاد لي فيروس وهاد الكوفيد وهذا. تكون عندنا ضعف الرئتين ولا باغ اكزومبل لازم الرب والحساسيه راهو مليح بزاف البنات منقوع الميراميه. دونك دخلناه في هذا الشراب هذا بربي ان شاء الله يفيدكم. لي فوي دو لوريي البنات ورق الغار ولا كيما نقولوا حنايا الرند، يساعد على علاج البرد لو غوم والتهابات ولا مشاكل الجهاز التنفسي بيان سور اللي فيه لي بومون مع لو الكل مع النيف مع. دونك مليح بزاف هذا الشراب، نتمنى البنات يفيدكم وتشربوه بالصحه والهنا. خير من اللي تشريوها البنات، ديروا حاجه ناتورال تقوي لكم السيستم ايمونيتير كما قلت لكم المناعه تاعكم بمواد طبيعيه 100%. دونك الطبيعي مع الطبيعي راح يديروا قوه بربي ان شاء الله لتقضي على الفيروسات والميكروبات اللي راح تدخل الجسم تاعنا. البنات هنا نجيبوا ان بول اللي نصفيو فيه ونجيبوا بيان سور الصفايه تاعنا اللي كنا قبيل غسلنا فيها ونصفيو هذاك البنات بعد ما برد. فريمون تجربوها البنات والله ما تفرقوا ما بينه وبين هذاك اللي يتباع في لا فارماسي. يعني فريمون نتمنى تجربوها البنات وتشربوه بالصحه والهنا وديروا حاجه دو ناتورال لوليداتكم ليكم وفيها فايده
يعني كبيره بزاف. هذا هو الشراب تاعنا البنات. ها هو البنات شي اللي صفيناه وقاعد في لا كاسرول بيان سور كما راكم تشوفوا. صفينا السيرو تاعنا، ها هو اون كولور يعني فريمون هايله البنات، والمذاق تاعو بنين بزاف. نتمنى لكم الصحة والهنا البنات، وربي يشافي كل مريض، وربي يفرج على كل مهموم. يعني فريمون شراب ولا ان سيرو يعني من دايرينه في الدار، وفيه فوائد عظيمة للزدرة للسعلة لكل شيء مليح البنات. نديروه بيان سور كما قلت لكم في ان بوكال ولا بلاره، نخليوه يبرد ونقفلو بيان سور عليه البلاره ونخليوه لو مومون اللي بغينا نشربو منه. نهزوه مغرب باغ اكزومبل كبيره نشربوها وبالصحه والهنا، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله